ما فهمتش علاش كتهضري من طرف نيفك، راه غير كنسولوك ماشي كنسعوك. جربي التواضع راه زوين، كان قال لي واحد الطبيب. انت ضحكي مالكي ما معيداش راه الكوميره. اسكتي يا لالا، اشبر ونص وانت بقى فيك على الخضر. واش فهمتوا؟ واش تفهموا ولا ما تفهموش؟ قال لها زعما طق طق داك الشيء الكنس. واش ما كتضحكش هاد النكتة؟ قدامكم غارق انتم تضحكوا اختي. وانتم تناظروا تضحكوا على ولاد الناس، مرتي مشات تخدم وانا وليت بنت الناس. ما حنتي السياف ما حنتي الكيفة، هي تجمع الفلوس وانا نجمع الفلوس. خلات مولاتها قالت لك كبر الشان مسكه تسحب راسها شيكولا. حيت يمكن شوية غلطيتي، داكشي علاش. الله يعطيك العمى، خمسة في عينك، فسيكفيكهم الله هو السميع العليم. علاش ما تخدميش؟ علاش ما تجربيش تخدمي هيام؟ يا مريضة انا، فاش كنفيق في الصباح بحال شي وحدة مسطية. نمسطح ليكم انا. خبز والماء معاك يكفيني. الماء وخبز، خذوا التاي. ويلي على الماء وخبز، من اخويا في عصر قريش وما كانوش كياكلوا الماء والخبز، من اخويا انا تاتا النورس. قال لي الفياق بكري بالدار المشري. جدي كان كيقول الناس من بعد الفجر كيطول العمر. ياك؟ اييه، والناس حتى للظهر كيصحح النظر. هذه زوينة. جاني العطش. عاد شربتي؟ شربت الماء، بغيت المناضة. واخا نشريها لك، يلا نمشيو نشريوها. يلا. عتق عتق عتق، اللفعة غطرطق، كتشوفني كتحرق، سمها كتغرق، باقي شوية ودير الدق، ما عندي غير الدق، ما كاين غير الدق، وما كاين غير الدق. الو الو عمتي. بصح عندكم شي حماره في الدار؟ يلا يا بنيتي، شكون قال لك شي حاجة؟ قالت لي ماما يلا نمشيو نشوفو ديك الحماره ديال عمتك. الو. لا في رمضان ولا خارج رمضان، انا ما عنديش مع الكوزينة، عندي مع الطياب، ولكن كتجيني الكوزينة مضيعة لي الوقت. صباح مبوقه ولا ما؟ اخر مرة كتقولي صباح مبوقه راه صدق ضاربه، كنغلط فوق الطابور. اوف بقشي جيدا وقلب عليهم في الطاجيرة الفوقانية، لقد طويتهم وحددتهم وصبنتهم وحطيتهم ها هنا. وأين ذهبوا؟ داروا رجلين وخرجوا، لم أجد لا السروال الأحمر المطبع بجابر، ولا القميجة الصفراء المأكولة من العنق، ولا القندورة المتخوف من الباط. أعطيتهم لأخوك يا؟ بزاف عليك أخي، قال لك أخي، أخي يلبس شراويطك المبهدلة، أخي كلاص عليك ولا يلبس المدرح. أخوك أنت لا يلبس المدرح، شفته بعيني يتقدى في البال. وقد سهلت البال، إن الألب يتقضون من البال ويطيحون على الهوتة. داك راه عندو سميتو، بارك الله فيك، راجلي وعزيز عليا، ما نبغيش اللي يدوي عليه. ياك؟